السلام عليكم الاخوان، نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. المهم الاخوان، هذا فيديو جديد الاخوان، ماشي غادي يكون vlog ولكن كدعم الاخوان. اخونا مراد، اخونا مراد مزيري توفى كيولد البارحة الاخوان الام ديالو. نتمنوا الاخوان يرزقوا الصبر الصبر ثم الصبر الاخوان، الام ديالو الاخوان. المهم الاخوان كما نكملوا على الفيديو الاخوان، راه كاين صداع داكشي باش بقيت هاد البلاصة هادي دايرة شوية فهمتي، ما فيها الصداع وصداع ديال الطوموبيلات. المهم الاخوان، السيدة توفات ليه تقريبا الام ديالو البارحة الاخوان. القضية فهمتي قاصحة شي شوية بزاف الدراري، قاصحة وقاصحه بزاف، وانك تكون مغرف واحد البلاد الاخوان والديك ما شتيهم صعيب الحال. ونتمناو ليها اخويا الاخوان الله يرزقو الصبر الاخوان، راه الام الا فقدتيها راه ماشي شي حاجة سهلة، واخا الفراق صعيب شي شوية. المهم الاخوان ما تنساوش تدعموا هذا الفيديو وصلوا الاخوان، حنا كندعموا هاد الاخوان، ما تنساوش تدعموا بال partage وتعاونوا الاخوان. راه هاد المرحلة اللي تمر بها الاخوان الواحد راه ماشي سهلة فهمتيني، ماشي سهلة بزاف انك تفقد واحد الانسان فهمتي اللي قريب لك بزاف. المهم الاخوان هذا هو الفيديو تاع اليوم، اللايكات بزاف لهذا الفيديو باش يوصل خونا مراد، ونتمناو ليه الصبر الاخوان. هادشي اللي كان. الاخوان نتحركوا نمشيو نفطروا دابا، نمشيو نضربوا الدراري اللوبيا، راه مازال ما فطرنا ما والو. خليكم معنا الدراري. الاخوان كان هذا هو الفيديو الاخوان، ما باش ندير vlog طويل الدراري حتى نهار الاحد ان شاء الله غادي نحط لكم فيديو جديد. المهم الدراري كان هذا اطاله وصافي الاخوان، ما تنساوش تعطيونا like like الاخوان، partage بزاف وال like باش يوصل الاخوان مراد. وما تنساوش الاخوان تدعموا بزاف في هذه الفترة، خصوصا في هذه الفترة الدراري، واللي يقدر باش يدعموا الدراري شي حاجة في البيت ولا الدراري ما تبخلوش عليها.